غنتوحش الاخوان بوجلود بوجلود، غنصليو ياك، والذبيحة ما كايناش، غنتوحش الاخوان، ولكن راه عادي جدا. المهم هذا الفيديو لاي واحد بغى يجي la Chine ان شاء الله وبغى يشوف الاجواء ديال العيد الكبير كيفاش كيدوزو في la Chine، مرحبا بكم. هذا هو الفيديو ديالكم الخوت. ما كاينش ذبيحه، ما كاينش شواط الريوق. الحاجة الوحيدة اللي ما يمكنش وهي بولفاف. عرفتي ديك الشحمه وديك لا الناس، صباح الخير عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير. انتم كتشوفوا في هذا ال vlog هذا ان شاء الله باذن الله. حنا لا استيقظنا دابا ان شاء الله، الله دابا فقط 5 minutes وشديت لكم الكاميرا directement، باقي كاع ما غسلت وجهي الاخوان باش تعرفوني راني كنبغيكم الاخوان، توحشتكم كنتوحشكم. انا الاخوان نمشيو نصليو جوج ركعات ان شاء الله هنا وغنتجهوا للمصلى ان شاء الله باذن الله، و même temps غادي ندوي معكم في الطريق ان شاء الله باذن الله. يلا يلا يوسف، يلا صح. غادي غادي. ما غاديش تصلي صلاة العيد؟ si si، دابا. دابا يلا. ويلي شكون هنا؟ شوف شوف. شوف شوف، خرج خرج عندي، خرج. خرج عندك. عرفتي شوف. oui. بدل ال Suprême ياك. طلع لي الفوق. كاسك دا Suprême، الكحل في الكحل، فهمتيني؟ مكحل الدراري. متكحل. تبارك الله عليك. عيط الدراري راه فاقوا، باقا الدراري ماما فاقوا، راه كيبدوا اللعيبات ديالهم. اخوان هذا هو داك اللعيبات هو جبط، استغفر الله العظيم وصافي، استغفر استغفر. ها هما الاخوان اللعيبات ديالنا اللي غنلبسو ان شاء الله باذن الله. قولوا لي واش جاو زوينين ولا لا، ولكن غيجيو زوينين الاخوان. شو هما اللي عندي، دوزت بهم déjà واحد العيد، هاي الفطر اللي فات اللي صورت لكم في يوتيوب، غنعاود نصور بهم هذا العام. شو هو اللي كاين، ماشي مشكل، يا رجعنا المغرب نجيبو معاه شي حطه جديده. يلا الاخوان نلبسو ونوريكم. العظيم الا ماشي صافي راك حال الدراري فيك حق مريض، خوكم مريض، دعيو لي بالشفاء. لا لا، الدري عندي ناضي. شوفوا هاد الدري، شوف الدري، تبارك الله، استاذ ديال ال maths، تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن. ها هو يوسف قبيلة كان ناس صورت لكم، هو فاقد غير راه عنده داكشي même pas 5 minutes كيكون هو ready، فهمت عليا؟ ما عندوش مشكل هو في الوقت، غير كيتقد. والله الاخوان دابا سالينا، هو هذاك امور بخير وعلى خير. حمزة داك العام مشينا عنده دارينا الريحة، دابا هاد العام الدراري شوفوها، عندنا الربيحه ديالنا الدراري، ها باش هاد اللعيبة. ويلي بسم الله، واحد جوج ثلاثه، الله الله تبارك الله، الريحة، الله الله الله. شوف شنو هادي، يوسف عندنا ضروري نديرو الريحة. هذا بعد عيش قدام الكاميرا يوسف. الله اخوان ساليت، مبقاش نصور المنطقة في الطريق. اخوان عقدوا في العيد الصغير، كان معنا واحد الاخ اللي هو عبد الرحيم اللي هو كيتعطل ديما، ها هو نفس الحاجة تعطل. عبد الرحيم خرج، عبد الرحيم ها هو خرج، ها هو طلع لي السوارت الدراري. يلا عيد مبارك حبيبي، عيد مبارك، عيد مبارك. يلا عبد الرحيم تبارك الله، شحال ديال الدراري باش تعرفوا اللعيبات. شوفها راه قلت لك مكحلها اليوم، ناري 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 الدراري ناضي. يلا الاخوان دابا ان شاء الله نتاجوا ان شاء الله. هادي ناري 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 عبد الرحيم ناري ناري، wait wait wait، 7:38 بقى ولا الدراري صلاة العيد باقا 22 دقيقة، خاصنا نجيبوها معاهم الدف. la plupart خرج، حنا معطلين شوية because of this pretty good man. ويلي ها مزروب السليمة موجودة السليمة بلوك الله الله عطيتيني الملاحة. ويلي ويلي شوف حسنة الدراري، الدراري ناضي باش نقول لكم اقل. هذا معنا كان معنا في الريل، كان معنا في الريل ديال عيد الفطر، هذا كان معنا عيد الفطر الدراري. يا تقبل الله منا اجمعين. يلا نمشيو ان شاء الله نشدو الموتور نتجهوا للصلاة، باقي تبعنا 5 كيلومتر الخوت. مبارك حبيبي، بارك الله فيك، اللهم امين يا رب العالمين. by the way الخوت راه دابا الناس راه كيقراو، ها هو شوف فينا، ها هو الخوت دابا غنمشيو ان شاء الله نتجهوا للجامع. حنا فقنا واحد نركب هذا. ايوا اخوان normalement اليوم راه كيقراو الناس، كاين اللي غادي للقرايه. والله الا تلاقيت معاهم بالله، ها هو فاق ولا ما فاقش؟ قلتي 40، قلتي 40 او 40 هادي فاسبيرات اللي كنوصل لي الفجر. عيدكم مبارك. عقل هذا ويلي امين مبارك. اش كنت صاحبي؟ مبارك سعيد. مبروك العواشر. عواشر مبروكة. الله كيحفظ ربي، كيحفظ ربي. مبروك العواشر باش حبيبي. ما تمنيتو. بارك الله فيك. les fans هما عيدكم مبارك. سلام مبارك. ها هو حمزة، مبروك العواشر سيدي. علينا تكلغ العواشر. مبروك العواشر، كيحفظ ربي، بارك الله فيك، بارك الله فيك. الله الاخوان دابا شنطه جوج سولت لا صاحبي تحشمت. وابو جلودي لا قادر. يلا يلا موتورنك انت موتورنك. يلا الاخوان تعطلنا. غنتوحش الاخوان بوجلود بوجلود، غنصليو غنصليو ياك، والذبيحة ما كايناش. غنتوحش الاخوان ولكن راه عادي جدا. هذا هو الاساس ما كاينش ندخلو. هاو سلام. ما دواش معايا. اوه خصنا ندورو هنا، خاصنا ندورو الاخوان حيت الطريق هنا على اليمين. Let's go. ما كاينش هنا الشوا الاخوان، بدلوا لنا البلاصة ديال المصلى ديال اخر مرة اللي كنا دوزنا فيها عيد الفطر فاش لحنا لكم ال vlog ديال عيد الفطر، ماشي نفس البلاصة الاخوان، بدلوها لينا هذا العام ما عرفناش علاش. غنفتقدوا الشوا ولكن غنمشيو ليه ضروري. هيا بلاصة ديال المصلى الخوت، هما الناس les volontaires اللي كيكونوا هنا الاتاويش. حنا واصلين بقى 5 دقائق. les hommes هما كالعيد الدراري مشيو نبلاصيو الموتور هنا الاخوان. جلت الله حيد حيد. اي هذا اي بركة بركة، حبس حبس اي حبس هنا هنا هنا. صافي الاخوان دابا نمشيو. نجل 停这就好了，可以了， 现在可以可以可以。 就停这里。 دابا هنا مزيان. جبنا الاخوان 54. ناري كتبان كتبانش كتبان دابا. هاي هوب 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 54 باقا 6 دقائق. جبنا نيت انا الاخوان، انا فرحان جبناها. ان شاء الله对两个都是。 对。你们的国家能跟我说一下？摩洛摩洛哥，摩洛哥。OK，Have a nice day。 هذا كيف Thank you so much. You drive. drive. 头盔呢？头盔。 OK OK 下次的 OK 可以的啊。قال دير ال casque الاخوان، قال مرة دير ال casque، حنا جايين دابا نصليو ندير ال casque، واش هذا مريض هذا؟ اخوان دوي معاهم الناس ديال المغرب، دوي معاهم. مشيت كلا هما الاخوان الناس ديال الصلاة، ها هما. ان شاء الله تقبل الله منا اجمعين، وان شاء الله الاجواء هكذا تكون. الضوء الاخوان واقيلا الضوء هنا كيكون الضوء مزيان، هذا كيشوف فيها مزيانه. يلا تبارك الله عليك، تبارك الله عليكم المسلمين ان شاء الله اجمعين، تقبل الله منا اجمعين يا رب العالمين. يلا الاخوان ندوزو من السكانير وغندخلوا ان شاء الله. 55. OK. دابا سكانير ضروري بحال غادي تدخل ال terrain. 这边吗？啊，谢谢啊。اخوان谢谢啊。هاي الاخوان الصلاة فين كاينه؟ كاين في القاعة دي، شنو القاعة ديال ال train ولا فين هادشي؟ يلا الاخوان اش كاين هادشي عشيري؟ اش كاين هادشي؟ الشبيبة الشبيبة كلشي غادية باش يصليو، تقبل الله منا اجمعين يا رب العالمين. غنصليو وغنكملوا لكم ان شاء الله الفيديو ديالنا الخوت. يلا بقاو معايا. 就是沟通的地方，沟通的地方就是本质。有人以后不要说这是一个做生意的地方，这个去听啊，在我之前有者不听，是一者无人能使他迷路，遭到阿拉伯的弃绝者，无人能够引导他。王坚正万物为主，唯有阿拉不为不荣。我们又见证穆罕默德是阿拉的仆人和使者，让阿拉的赐福于我们的圣人与他的眷属。 كاين جوج خطب، هذا الناس كيسمعوا لها، هذا كيسمع له، هذا كاين ليه يصدر الطب غير العقل، يصدر الطب العقل. دورة دورة اخوان هذه من ديال كازاخستان كي جاتني وين جات مع كازا، جات مع ويا في ال commentaire دابا جات معايا ولا ما جاتش معايا. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الله. الصلاة ساليناها، ها هو انا قبيلة مشيت. يا صافي انا وليت يا مان. اش يا وليد، اش يا وليد. تبارك الله ما شاء الله. شتي. تقبل الله. شتي يا وليد. كل عام وانتم بخير وصحة وسلامة. حبيبي، عيد مبارك. عيد مبارك الاحبة. نشوف اخوان دابا ان شاء الله سالينا، ولكن النحر فينا هو النحر، ما كاينش النحر فينا هو بين النحر. الله والله. هو اليوم ما كاينش كذا يا سيدي. خاص النحر الاخوان، النحر ماذا النحر؟ ماذا؟ خاصنا ما كاينش هاد المرة، جابونا هنا ما كاين لا كباب لا. والو، جابونا واحد الخنطره. قلت لكم الخوت، اخر قنت فاش كنا déjà هذيك فيها الكباب، هنا ما كاينش الكباب. ويلي يوسف حبيبي، مبروك العيد وتعيدوا وتعاودوا. اقل لي، لا اقل لي، اقل لي عبد الرحمن حبيبي، الله يكبر بك، الله يكبر بك، اللهم رب العالمين. يلا الاخوان دابا ان شاء الله غنمشيو للبلاصه القديمة باش نمشيو عند كباب، كباب الاخوان. شوف راه كباب الا ما كان ما كاين والو. ويلي شكون جا؟ اقل هذا، اقل. عندنا ال part الثاني اليوم ان شاء الله. part ثاني اليوم الدراري، part ثاني. تقبل الله منكم جميعا. مبروك لكم. الله يبارك فيك. نمشيو نقصيو الكباب ضروري. الدراري قلت لكم حاضرين ناظرين. يلا الدراري نمشيو للكباب نقصيو عرقوها. والله والله تقبل الله منا ومنكم جميعا. بارك الله فيك، الله يبارك فيك حبيبي، بارك الله فيك، تحياتي. الاخوان الجزائريين معنا، شوف الجزائر الخير. تقبل الله منا ومنكم جميع المسلمين، بارك الله فيك حبيبي. نضحي بي انا؟ لا لا لا، ابراهيم راه بدل، قال لك سيدنا ابراهيم راه بدل. غنبحثوا ان شاء الله اللي. يلا الاخوان شوف شي مزيان اللعيبات. حمزة ها هو الدراري، شوف هذا راح في اليوتيوب، قولوا لي يرجع، قولوا لي لا صاحبي ترجع. لا ويلي، تقبل الله منكم، بارك الله فيك حبيبي، الله يبارك فيك، الله يحفظك ليا. يلا سير يلا، ها خلي البلاكه. ويلي ويلي ويلي، هذا المصري كان معنا كيقرا معنا ومشى غبر واحد عام ويرجع عاوتاني. حبيبي تقبل الله منا ومنكم، بارك الله فيك، الله يبارك فيك حبيبي، الله يبارك فيك. ويلي رضا رضا الله يحفظك لي حبيبي، الله يكبر فيك، الله يحفظك ليا. الدراري شي حاجة، ها هو الاخوان بارك الله فيكم، عقل عليه في الريل الدراري حاضر رضا. امريكاني عرفتي، فقت ودوشت وخرجت مشيت للجامع على قديم، انا فايق مقلوب وهو تمشي جيت عاوتاني راه جاي مكسيري موطور. يا اخوان شوف الدري ناضي راه وصل دابا. كنكبر والله الا كنت غندير واحد الكسيده. ناري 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 ناري، بارك الله فيك اسعد الله، بارك الله فيك، الله يبارك فيك. سيرة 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 ويلي سانتا كروز. واش نسيت؟ كنت ضروري تعاودوا. انت باش بديت ال vlog، انت باش بديت ال vlog ونساك. ويلي قلت لي انس ديالنا، فين انس؟ ما تصبناش يعني حبيبي. لا لا، مبارك سعيد، الله يبارك فيك. باركوا لي الاخوان، راه سالات thesis ديالو، راه تقرا ديال سالا كلشي. موجود الحولي. congratulations. تحية للناس دول العرب واحد واحد. تحياتي. باش كيعجبني ما كاينش فين، ما كاينش فين نشا، ديما دول العرب كيمنش ليها. ويلي حسين حبيبي مزيان مع الدراري بعض ديالنا. سيري الله يكبر فيك حبيبي، الله يحفظك، الله يبارك فيك لينا وعليك حبيبي، الله يحفظك ليا كاملين. كاش صاحبي انت ها هو كينقز عبد الرحيم، راه ديما تنقز باش تعرفوا، اما كيزكاش ديما كينقز. عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. عيد مبارك سعيد يا عليكم بالخير. عيد مبارك حبيبي. اخو تقول لهم تحط امريكاني، فهمتي، تقليدي وامريكاني. شوف الدري تبارك الله عليه راه ناضي، باش تعرفوها، باش تعرفوا راه مشى، راه تعطل، مشى الجامع الاخر القديم وجابها باش تعرف الدري كيكبر في الطريق، راه خصك تكبروا به. بارك الله فيك حبيبي يماني، هذا اليماني، بارك الله فيك حبيبي، الله يبارك. المهم الاخوان اجواء ناضيه. كباب القوف في الجامع القديم مشيت حتى تما. ولكن ما كنمشي ما كاين حتى واحد، ما كاين والو. دابا هنا على حساب الشتاء، على حساب الشتاء كنخاف تكون الشتاء. داكشي اش صلاوني انا على حساب الشتاء. لا حنا جو مغمز. شو هادو بحال جايين في شي بحال خدامين. لا هنا كيكونوا فيه المعارض في المدينة ديما. داكشي علاش. اخوان الدراري، شوف الدرافه الضحكة ضروري، الضحكة صدقه. الدراري بقاو الابتسامة ديالكم، دراري نضربوا الكباب. الدراري شوف هنا في الشينوا هكا كيدوز العيد، كتصلي كتمشي كتاكل كباب حيت ما كاينش الضحية. قول لهم شنو داروا لنا هنا. راه حنا دابا ال classe ديالنا كنقاري دابا انا مع الثمانية. ومشاو سبعة students اللي مشاو لل class، وال prof دابا يلاه وصلتنا بانه غير reporter لل office. ناري ناري. ولكن salad is first حبيبي. First. وكباب. كباب is second. وغير reporter. ناضي ناضي الدري، ناضي ناضي، شوف ناضي. عيد مبارك، عيد مبارك. إيه. ها الدراري، وي. الدراري ناضي، لاباس عارف اللعيبه. هاك التليفون ديالك حبيبي، سلم عليا. قول لهم، قول لهم، قول لهم دابا انت كيفاش جاك العيد هنا في شنو بعيد عن العائله؟ شوف، هو الجو هنا عنده واحد ال vibe اخر بعيدا عن كيفاش كندوزو حنايا في المغرب. هنا كيبقى بانه هنا ملي كندوزو الوقت مع بعضياتنا كنوليو بحال العائله. Exactly، صراحه. كنوليو بحال العائله، بحال غتخرج من تحل الباب ديال داركم غتلقى عمك هنا، خالك هنا، جيرانكم، بحال هكاك. حنايا دابا حنا كاملين خوت وكنسلموا على بعضياتنا وواقفين مع بعضياتنا. اش قلت لكم؟ كتسمعنا اللمه، كتسمعنا اللمه، راه كنديروا التقاليد ضروري. ها هذا حركنا وشمنا واحد. حركوا وشمنا مليون. صوره جماعية الدراري، صوره جماعيه. الله اكبر. فوكسي فوكسي فوكسي. اخوان صورنا الدراري روينا ولا بالبال. انس، اجواء كيفاش كدوز العيد هنا بعيد على الدار؟ اجواء. ما كاينش ذبيحه، ما كاينش شواط الريوس، ما كاينش بوجل. هذا الدراري زيد اش كيدير الشواط ديال الريوس، وديما انا ام ديال المواس ديما كيكون حاضر في ال secteur. الجناوة. ام ديال الجناوة. لا، لا، تقرنا. لا لا تقرنا. شوف اجواء الدراري، هذا كيخلق لنا الاجواء في ال secteur. توحشناك اصاحبي. الحاجة الوحيدة اللي ما يمكنش وهي بولفاف. عرفتي ديك الشحمه وديك الدراري بولفاف، الدري كيتوحش بولفاف. انت توحشت اخي ايمن؟ خويا ديك اللعيبة ديال لا. لا لا لا. العلاقه. شنو؟ دابا الشحمه كتحرك الدور. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك. كريمة كاين شو عيد مبارك؟ عيد مبارك، 你好 مولوغو. عيد مبارك، عيد مبارك. شو ما شكولا الاخوان صعيبة عليها، ماشي مشكل تاري. المهم انا نقول لكم انا شفت واحد الاخوان سولي بوجلاد بوجلاد الاخوان، واحد مغربي. الراك عطيني العطيك ويلي يماني. هو ما الدراري باش توحشتي في العيد الاضحى. كباب. بوجلاد بوجلاد ولا كدير كباب كباب، تعوضوا ولا ماشي مشكل. انا مش مغربي يا وليد، انا يماني. ايه ولا يماني الدراري، هو اللي بلا. بارك الله فيك يماني. كيف الاجواء قلت لك هنا؟ والله الاجواء ما شاء الله كل شيء مزيان. مقارنة ببلدك، مقارنة ببلدك، ببلدك، مقارنة ببلدك. والله البلد ما في احسن منها، ولكن كل شيء هنا عربي والحمد لله. الحمد لله سيدي. اللمة والله العظيم يا اهم شيء. ياك حبيبي اهم شيء. هاك ان شاء الله تعيد معنا في المغرب. ان شاء الله. والله الاخوان شوف احلى اجواء كازا غيشوف الاخر معنا الاخوان really الاخر. وروسي جبد جبد جبد. كيقول لهم اجواء كي دايرة هنا في la Chine بعيد على مالين ديالك. الصباح كتكون بخير، كتكون مزيان بحال المغرب، المسلمين حداك، المسلمين على اليسار على اليمين فيما مشيتي. ولكن بالعشيه ما كيبقاوش هذوك الاجواء، خصوصا حنا من اكادير، من اكادير. اش كيكون اش كيكون اش كيكون بوجلاد الدراري، قلت لكم بوجلاد الدراري. ها كنتوحش الاجواء. الخوادري اليوم كاين من الصف اكدار، كاين من الصف الشهداء، كاين من الصف الحرش، كاين من الصف التيره، الروينه والبلبله الدراري. ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله الدراري. هذا الزوج، هذا الزوج، دعيو لي دعيو لي. اليمنيين المشكل ديالهم كيبغيو اربعه، هذا هو المشكل الصراحه. اش كيبغيو؟ ما قد على حتى وحده الصاد، بغى اربعه. شو باغي اربعة صح؟ واحدة بس. واحدة بس، هذا كافي، يقنع بواحدة بس. المعلومات. الناس ديال الجنوب ديال الصحراء الدراري، شوفوا اللعيبات، شوف عندهم الزي الرسمي ديالهم الدراري. قول لهم شي كلمه، وكيفاش جاك العيد هنا بعيد على مالين الدار؟ واحد الكلمه. بعيد على مالين الدار، هو بعيد ما والو الصراحه، ولكن الاجواء زوينين فهمتي، كلشي كاينين بزاف المسلمين هنايا، دوج الاجواء بيناتنا بخير، كلشي زوين. بارك الله فيك. يعني لما كتكون كتجمع الدراري كتجمع الدراري، كتنسى ما كايناش العائلة. vrai vrai الدراري هذه صراحة. بغيت نقول واحد الكلمه، الدري راه خاطب، دعوا معاه ان شاء الله. الدراري راه مخطوب، قول لي مبروك، قول لي مبروك. والله صغار مني، صغار مني. الله يبارك، الله يبارك حبيبي. خاطب خاطب، عمرو شافها. هذاك الشيء ديال تبارك الله صلى على النبي. راه ما شافها. صراحة عندهم داك الشيء في في اليمن. في اخباركم راه الدريات والدراري راه مفرقين تماما. دابا هو راه impossible يشوفها. اش كيدير؟ كيزير بها. فين هو؟ اجي دوي يا صاحبي، اعطيهم كلمة يقولوا لك انتم الحين كيف عادتكم. قول لهم عادتكم انتم في اليمن، لان بحال شرا حولي في العيد كيمشي كيعلمها وكيخليها تما. صح كده. ولكن صراحة شيء جميل. نعم شيء جميل والله شيء جميل معهم في اليمن. يشوف جبد لك هذا هو صوروا لي. الدراري عندهم تقاليد تبارك الله ما شاء الله. لا الدراري احتراماتي لليمن وتحياتي لليمن. في الصين. الله يبارك فيك والله. انظف مغربي. شهادة والله شهادة. حبيبي ياسين. الله يبارك فيك حبيبي، الله يبارك فيك، بارك الله فيك. ايوا الاخوان هذه كتبنا كيكون معاك شي واحد تا هو كيدير بحالك vlogger تا هو، عطاك فكرة ناضيه لما طريت بلاصة وانا ندير لها شي miniature. تحية للصريده. ها هو الدراري، ها هو جنود الخفاء ناضيين الدراري. قولوا لي يرجع الدراري، قولوا يرجع تا هو عنده contenu مزيان الدراري. ان شاء الله يسال عليه الله وناخذ هذه الكاميرا كنرجع ان شاء الله يا ربي تسال عليه في هذا النهار يا ربي. ما صعيباش عليك ان شاء الله، دغيا تجيبها ان شاء الله حبيبي، ان شاء الله حبيبي، بارك الله فيك. اخوان هادو staff، تحية لل staff. وينها؟ نكويشكو عيد مبارك، عيد مبارك انت موضوع. الدراري عندي مشكلة ما كيفهموش ولا مسمكين عليا، المهم ما بغاش يقول عيد مبارك. عيد مبارك، ديع دراري تهلاو في staff ناضيين. سيسيني yes ديما سيسيني سيسي ديزيان. bye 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 bye. الدراري ناضيين هما قال عيد مبارك. يلا الاخوان نمشيو ان شاء الله وغنتقشعوا في الكباب، الماكلة الدراري، الماكلة. يلا الاخوان هما staff كلشي ناضي، هما الدراري ناضيين. يا هما ناضيين الدراري ناضيين. اخوان الدراري حمزة عطانا plan غنمشيو ناكلوا واحد الحلوة فيها الكركاع في الداخل وداكشي. صراحة انا غندخلوا لها الاخوان دابا غنشوفوا هاد الدري كيف كيقولوا ضريبة الغربة، ضريبة ديال الغربة هي هادي والله العظيم. بغيتي حاجة غتضحي بحاجة اخرى. ويلي بزوده ديك بزوده ولينا الله سبحانه وتعالى ما عندنا ما نديرو. اني الاخوان ماشي مشكل، حنا المهم درنا اللي علينا. هذا العام هذا حولوا لنا المصلى، حولنا المصلى، المصلى الاخر كنا كنخرجوا تلقى حداه الشوا، كاين الجامع المسلمين كذا كذا كلشي ذابح. انا الاجواء عندهم طيبات كذا واخا الثمن فهمتي وناس فيها طالعه، ولكن كتحاول تجيب التعادل معاهم وكدوز الاجواء ياك. المهم غتحس براسك vrai والله العظيم اللي كان صراحة الاخوان والله العظيم حيدوا لينا المصلى، بدلوها لينا ما كاين فيها والو نشا. ها هو دابا جاب لنا الحلوة فيها الكركاع ارميس صح. فين حلوة فيها الكركاع؟ فين حلوة فيها الكركاع؟ راه كتكون هنا كطيب ناري باقي كيطيبوا. هو اللي جاب الحلوة فيها الكركاع اخوان، ها هو الى ما ها هو الاخوان مازال الحلوة ديال الكركاع عطيهم فران. هيا في الفران الاخوان مازال ما طابش. رجع حلوة كركاع. ما كاين والو الدراري، ما كاين والو الدراري، كاين والو. هو الاخوان المغرب فايقا مع المغرب موتيفاني صراحة. قلنا زعما نحاول. لا والو اش فيها الحلوة الكركاع والفرماج. يلا الاخوان دابا غنحاولوا نحبسوا هنا في هذه اللقطة ان شاء الله، وغنشوفوا نكملوا الاجواء. الا كان شي شوية شي حاجة نكملوا بها ال vlog، ما كانش الا ما كانش غنمشيو ان شاء الله وغنكون vlog هذا. وشوف راه ايديتي لكم ال vlog اليوم ان شاء الله، وغيتلاها اليوم باذن الله ان شاء الله العلي العظيم. فان شاء الله غنحاولوا نشوفوا الا كان شي حاجة شي شوية شي نكملوا بها ال vlog ان شاء الله باذن الله. نشوفوا شي حاجة نكملوا بها نجيبوا بها التعادل ان شاء الله باذن الله. ما كانش راه يكون vlog بحال هكا ان شاء الله الاخوان، ولكن نحاول يكون ان شاء الله. يلا خليكم هنا نقاشوا ان شاء الله فاش غيكون الشوا. اخوان كنا سالينا مشينا لل classe، حضرنا ليه قرينا سالينا، قلنا والو نجيو ناكلوا الشوا الدراري، ولقينا البعابع هنا. كتشوفوا الخوت المسجد اللي كنا كنصليو فيه، اللي كيكون فيه اي حاجة هنا على برا كيكون عامر بالناس ديال الباربيكيو، الداخل كيكون also ديال الباربيكيو. هنا الدراري كنقصيو كلشي مزيان. اليوم الاخوان بدلنا لنا المصلى، كنتو معنا صلينا في مصلى اخرى. دابا راه ما كاين والو الدراري، جينا هنا باش نشوف واش كاينه شي حاجة، ما بقى والو، كاين غير شي دجاجات ان شاء الله. هما هادو نشدوهم الدراري نعيدو بهم. عاد الطيب الخضر غادي نشد شي وحده ندير بها الشوا. ما كاين والو الدراري، ما كاين والو للاسف، ما عندنا ما نديرو. دابا غنتحركوا واقيلا غنصايبوا ال vlog هنا الاخوان. صافي هذا هو الاجواء. Normalement كيكون على الباربيكيو، اليوم ما كاينش، ماشي مشكل ان شاء الله فيها خير. دراري كنا نصير ال vlog ولكن بلاتي رجعنا جينا لهذا المحل ديال الدرسان. هنا normalement في العشية كيكون عامر live ليا الاخوان، ما تلقاش فيه بلاصة، كيكون plein de plein. اليوم صحاب دوك اللي مصاحبين في هاد المدرسة كلهم كيخرجوا من كلشي سي كيدير كل حاجة شنو كيديروا لها. ولكن اليوم قررنا الاخوان نجيو ونحيدوا ديك الشهوة ديالنا ناخذها. حمزة يا على حسابك حمزة، مرحبا بكم. بارك الله فيك اخي حمزة. شناهي 10 15 هو هذا كان normal ديال اللحم ياك. يعطيكم لو اخوان جينا نحيدوا ديك الشهوة ديالنا فهمتي اللعيبات. ندي ناخذوا ديال اللحم 15 لواحد ياك. وانت بيت واحد واحد غناخذوا واحد ان شاء الله الاخوان نحيدوا بها هذيك الشهوة اللعيبات. هادشي اللي كاين. شنو هكا داير الاخوان، شنو هكا داير الاخوان؟ واحد بيتي انت واحد انا اللي بيتها. شنو هكا داير الاخوان فهمتي؟ كدوز العيد كتصلي كتجي كتاخذ كباب بحال هكا كتغسل صافي وتسلك الاجواء كدايرين. المغرب راه ما كاين بحال هاد والو، تقول والله ما عيدنا صراحة. ولكن قرينا الناس مشاو صلاو مشاو ذبحوا كذا، حنا مشينا صلينا بعدا قرينا، خرجنا من القرية مشينا لواحد مشي والصهد الحرارة، مشينا كنقلبوا على البعابع ما لقيناش البعابع. مشينا جوج محلات ما لقيناش، جوج محلات ما لقيناش البعابع الخوت والو. تقول الاخوان ولكن عادي شوف فيها خير. بلاد شوف ذاك خالك اللي كيقول لك فرنسا ما فيها يدار، ما فيها الشينوا ما فيها ما يدار الاخوان. ولكن شوف بلادي ملي جاي يقرا يصبر في حاجة ياك، يصبر في التقاليد ويجي يقرا على راسو تخرج على المالين الدار ديالو ويرجع الاجواء ديالو كما كانت. لا هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين الاخوان. هذا راه بنين ولكن هذه الاجواء ما كايناش فهمتي، بين اجواء ما كايناش. داكشي اللي كاين حداك كثير بقات شوية بقات تاكل داكشي ديك الدخوان فهمتي، داك شوف ديك هو الدخوان فين هو الدخوان ولا هاكا الاخوان. سير الله المهم ماشي مشكل، ماشي بحال والو، ماشي بحال والو ان شاء الله. ها هو الدراري اللحم، ها هو اللحم ويلي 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 ويلي. خليه يسدو، خليه ديك دابا هذا صحاب راحة ود حمزة صراحة الاجواء. تقبل الله منا ومنكم اجمعين. تقبل الله بحال ذبح. بسم الله. سخون يا صاحبي، راه سخون ولكن راه بنين. شو اللحيمات كي دايرين؟ خلاص سير اللي كنت بحال وين خون اسمع vlog تقول في هاد الشيء ها كنقول اجواء كملناهم، كاين باقي كباب الحل اللي السوا كنكمل الحلم ديالي ياسين صافي. ولكن ناقص ما كاينش الجماعة. شناهي؟ ما كاينش الجماعة صراحة هذيك الجماعة كنا مع الدراري في الصباح ولكن ما لقينا والو. دابا جينا ضربنا السركيه لقينا هذا ونحن ناخذو عنده. الدراري صغيرة ظريف. لا ما كنديرو والو، كنشوفوه ياك عيناك صراحة ماشي مشكلة. نبينو الشباب الزوينين دعيو قولوا تبارك الله. يلا الاخوان طلعوا لي فراسكم، نشوفكم في vlog جديد جاي ديال باري ديال فينس Beach Club مع خونا فلاح. Bye bye.